والصلاة والسلام أشهد أن عليا حجة الله صلوات حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كذلك الله ربنا الكريم الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد رب ادخلني مدخل الصدق واخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا رب لا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا بحق محمد وآله الطاهرين الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله اللهم صل بحول الله وقوته الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله
الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. الله. السلام عليك. السلام علينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على